السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا مرحبا مرة أخرى بجميع متتبعي قناة محمد الفيلالي. إذا اليوم إن شاء الله غادي نكملوا السلسلة ديال الدروس الخاصة بالسنة الثانية إعدادي مسلك دولي. إذا وهذا اليوم إن شاء الله غادي نهضروا على ما يسمى بالبراكين وعلاقتها بتكتونيات الصفائح، إذا les volcans et leur relation avec la tectonique des plaques. Donc on va commencer par une petite introduction, donc تقديم. Donc l'activité volcanique correspond à un montée des magmas en surface. Le magma est un mélange de roches fondues situées en profond avec des gaz. Les volcans se répartissent dans les limites des plaques lithosphériques. Dans le monde, il y a environ 1300 volcans actifs. Ça y est. دونك النشاط البركاني اذا يتاتى عن طريق صعود ما يسمى بالصهارة. اذا الصهارة شنو هي؟ اذا الصهارة هي واحد الخليط من المعادن ومن الصخور المنصهرة مع غازات. دونك لي كيسيون كون فا ريبوندر: quels sont les éléments نالفون، غادي نتعرفوا على المكونات ديال البركان. et quels sont les types d'éruptions volcaniques، انواع المظاهر ديال النشاط البركاني او النوعية ديال الاندفاعات البركانية. وغادي نشوفوا العلاقة كاين لا غولاسيون اونتر لي فولكان اي لا تكتونيك دي بلاك، نشوفوا العلاقة ما بين البراكين وتكتونيات الصفائح. صحيح. دونك نخلي لكم تقراو واحد شي شوية هاد التقديم مع لي كيسيون، غادي تحاولوا تجمعوا بيناتهم ان شاء الله. دونك سالينا الزلازل، دابا غادي ندوزو مباشرة للبراكين. دونك اون كومونس باغ لي زيريبسيون فولكانيك. شنو هما لي زيريبسيون فولكانيك؟ هما الاندفاعات البركانية. صحيح. Donc, on va commencer par la définition d'un volcan. Donc, c'est quoi un volcan? Donc, un volcan est un relief. واحد البركان هو عبارة عن relief، عبارة عن تضاريس. est un relief généralement conique. كيتاخد هاد التضاريس، الشكل التضاريسي كيتاخد واحد الشكل كونيك، يعني مخروطي الشكل. صحيح. شفتو في الرياضيات شفنا المخاريط عنده واحد الشكل conique par lequel s'échappe des roches en fusion. يعني كتكون عندنا واحد لي روش كتكون في واحد ليطا ديال لا فيزيون، ديال الانصهار. ميلونجي كتكون مخلطة هاد الصخور اون فيزيون ميلونجي افيك دوطخ إليمون سوليد. هاديك الصخور اللي في حالة سائلة أو في حالة منصهرة كتكون مخلطة أو مخلطة بمجموعة من دي زيليمون، واحد العناصر صلبة وغازية. ومنين كتجينا هاد العناصر الصلبة والغازية كتجينا لانتيريور دو لا تير، كتجينا في باطن الأرض، دو لانتيريور دو لا تير. سي زيليمون، هاد العناصر اكسبيلسي، هاد العناصر المقذوفة، سي زيليمون اكسبيلسي باغ دي كاستير فيغ لا سيرفاس دو لا تير. اذا هاد العناصر هذا اللي كتجينا من ديك الكاسير، من داك الانكسارات اللي كتكون عندنا في لا سيرفاس دو لا تير، من منهم كيخرج البركان. صحيح. اذا نتمنى ان الديفينيسيون يكون واضح. اذا تعرفنا على لانتروداكسيون، تعرفنا على ديفينيسيون. دابا غادي نشوفوا لي زيليمون دان فولك، غادي نشوفوا العناصر اللي كيتكون منها البركان. Donc, un volcan généralement est constitué de trois choses, de trois éléments principaux. La première, c'est la chambre magmatique, le Ghurfa Sohari, ou bien on l'appelle aussi Al-Khazan Sohari, le réservoir magmatique. Donc, la chambre magmatique qui est alimentée par des magmas venant des montagnes. يعني كتكون فيها هذيك لا شامبر ماغماتيك، شنو فيها؟ كتحتوي على الصهارة اللي كتجينا من المونطون، وسيرتو لو مونطون سيبيريور. il joue le rôle de réservoir، كتلعب لنا واحد الدور ديال الخزان ديال الصهار. باردون. عندنا لو دوزيام اليمون، بيان لو دوزيام اليمون عندنا لا شوميني. شنو هي لو شوميني؟ هي المدخنة. Donc c'est quoi la cheminée? Qui est le lieu de passage des magmas de la chambre magmatique vers la surface. صافي. ديك لا cheminée هي اللي كتربط لنا ما بين
لا شامبر ماغماتيك وما بين لا سيرفاس وما بين السطح ديال الارض. صافي منها كتطلع الصهاره للفوق وكتخرج. وعندنا لا تخوازيام اليمون عندنا لا كراتير. لا كراتير يعني الفوهه او دوك الثقبه اللي كتكون موجوده على مستوى البركان. شنو الدور ديالها؟ او دي بوش لا شوميني برينسيبال، منها كتخرج كترمي داك لا شوميني. لا شوميني كترمي داك الصهاره على برا. صحيح. Remarque. Donc l'origine des magmas est la fusion. Et la fusion partielle. Ça y est. Donc l'origine ديال الماغما هي داك الانصهار الجزئي ديال لو موند ديال لا ستينوسفير. صافي لا فيزيون دو لا ستينوسفير من هنا كتجينا الصهار. دونك 3 لي تيب ديريبسيون فولكان. دابا غادي نشوفوا الانواع ديال لي زيريبسيون فولكانيك، الانواع ديالهم. دونك il existe deux grands types d'éruptions volcaniques. عندنا جوج ديال الاندفاعات البركانيه الرئيسيه. عندنا باغ اكزومبل ليريبسيون ايفيزيف، يعني اندفاع الانسكابي كوم لا بركان عندنا كوم لو فولكان، ou bien l'éruption volcanique la fournaise. Donc باش كيتميز caractérisé par une faible ou absence d'exposition d'explosive. يعني باش كيتميز بالضعف و بضعف و لأن بضعف أو غياب الاندفاعات أو الانفجارات. ثانيا العنصر الثاني كاركتيريزي اوسي باغ اي لاف كي فلويد. لا لاف ديالها ملي كتخرج على الارض كنسميوها لاف، كتكون فلويد بحال على شكل سائل. اوفر اون غاز اي فابور دو، كتكون فقيره من الغازات وبخار الماء. كي سيكول ديال ديستانس كي تري لونغ، وهذيك الصهاره كل لما كانت فلويد كتمشي لواحد المسافه بواحد السرعه كبيره. لا دوزيام سي ليريبسيون اكسبلوزيف، الاندفاع الانفجاري كوم سانت هيلين كاركتيريزي باغ ان فيولونس اكسبلوزيف، واحد الانفجارات عنيفه. الحاجه الثانيه كاركتيريزي اوسي باغ اي لاف كي تري فيسكو، كتكون دايره بحال الكوفيتير. riche en gaz et vapeur d'eau. Ça y est, sont très riches en gaz et de la vapeur d'eau. Et qui se coule avec une vitesse qui est faible et une distance qui est courte. Ça y est, voici un tableau qui fait la comparaison entre l'éruption effusive et l'éruption explosive. On a la première des choses, c'est la proportion des silicates. Les silicates, ce sont des minéraux. كتكون عندنا في ليريبسيون ايفيزيف 50% تقريبا قليله، وفي ليريبسيون اكسبلوزيف كتكون 70%. عندنا لا لونغور ديميسيون دو لاف كتكون تري لونغ في ليفيزيف، و اكسبلوزيف كتكون كورت. الكونتيتي دي غاز ديسون دو لاف كتكون بوتيت كونتيتي في ليريبسيون ايفيزيف، وكتكون ان غروند كونتيتي دون ليريبسيون اكسبلوزيف. و دي زيكزامبل شفنا البراكين كوم لا فورنيز بالنسبه للفيزيف، وبالنسبه للاكسبلوزيف شفنا كوم سانت هيلين. Donc voici les définitions d'un visceux et fluide et la silice. Donc il faut bien faire la différence entre ces deux, entre visqueux et fluide. Pâteau. Il y a une visqueux, c'est-à-dire pâteau qui ne coule pas facilement, et fluide comme qui coule facilement. دونك وصلنا لنهاية هذا الفيديو هذا. اللي عنده شي كيسيون ما يتنساش انه يطرحوا لنا في التعاليق، وان شاء الله في القريب العاجل نجاوبوه. اذا كنتمنى لكم التوفيق والنجاح، وان شاء الله ميعادنا في فيديو مقبل بحول الله. الى اللقاء بالتوفيق.